الا بالله العلي العظيم، كوني تحشمي على عراضك، راكي شوهتينا في هاد الدرب. مالنا اختي؟ اش كاين في الدخلة والخرجه؟ لا حلال الهضرة، ياك لاباس؟ وانتي كوني تحشمي على عراضك، شي شوهتينا في هاد الدرب. مالكي ومال الدرب؟ حياتي هذيك اصلا. باينة حياتك هذيك، مازال زايداها بحلال الفم. وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم، نتوما اللي شديتوها في هاد الدرب تشدوها مقلوبة. اشنو بغيتينا نفهمو؟ راها باينة. والله يبين فيكم الحق. واش السيدة عطاني السوارت باش نقابل ليها راجلها وانتم دايرين فيلم في هاد الدرب؟ السيدة تاقت فيك وعطاتك الساروت وليتي داخله خارجه باغا دير ليها الراجل، ولا عندك هادشي بالعلالي وتي سيري تكوني تحشمي. شوفي اختي، انا راه ما نزلش المستوى ديالك. اللي عندك ما يدار سيري قضية وخليني عليك في الثقة. لا لا، سيري بحالك، راه حنا ولينا خايفين على رجالتنا وعلى ولادنا، راه حتى واحد ما باغيك في هاد الدرب. ما بقيتيش باغينا في هاد الدرب؟ وقتي حتى تكوني مدخله ليا القفه ولا تكوني مخلصة لي الكرا وجري عليا ديك الساعة. شوفي، والله ما قلتيني عليك تنورك شي وجه ما عمرك شفتيه. الله وجمع الوقفة وسير الله يعاون. لا حول ولا قوة يلا. الا بالله العلي العظيم.